رانا في 2026 ومازال كي تصرفي دراهم كبار باش تاكلي السوشي. اروحي معايا اليوم نخدموا اكثر من 60 حبه غير في الدار. درت لكم 8 اذواق مختلفة هكا باش تتفننوا فيه كيما تاع برا. نبداو بالروز. انا درت ارز السوشي ولا اي روز حبتو قصيرة، شللوه مليح ومن بعد كل كيلو روز ديروا لها كيلو ونص ماء وحطوه يطيب. وهنايا جيت نباني les crevettes، تقدروا ما ديروهمش، المهم فوتوهم في البيض ومن بعد la chapelure تاع الشناوه وقليوهم. وليه ليه الروز تاعي كان طاب، راح ندير خل الارز ولا تقدروا ديروا خل عادي مع مغرف كبيرة سكر والملح، نخلط ونخليه يبرد. هنايا رحت نوجد حشوه التونه. راح نستعمل thon au naturel تاع ريكامار وراح نستعمل الحار. درت ال naturel مع جبن ابيض وبصل اخضر، وقطعت l'avocat وال champignons ثاني باش نصوتيه هكا باش ندير اذواق مختلفة وانتم خيروا واش تحبوا. هنايا عندي مايونيز حارة وعادي مع بصل crispy واخضر، وعندي اوراق النوري والخضره. ال tapis نغطيه papier film ونحط ورقة النوري من الجهة اللي تلمع، نحط طبقه من الارز بعدها الجبن، نزيد ال saumon fumé مع l'avocat الخيار وندور ونزير، وهذا النوع اسمه futomaki. بالمناسبة اللي ما عندهاش ال tapis تقدر دير غير بال papier film. النوع الاخر نقلبه نحط له الجبن مع les crevettes l'avocat الجنجلان، وهذا النوع اسمه shrimp roll. هذاك حبيت نديرو crispy ودرت كيفو يا بات، بصح درت له من برا الجنجلان والسانوج باش نقطعو كيما هكا. ونجي للنوع الثالث تاع l'avocat وين نقلبو نحط له حشوه التونه مع شرائح l'avocat، ندور نزير، بعدها نعاود نحطو فوق شرائح l'avocat. بالنسبة لهذا الصغار اسمهم nigiri، فيهم غير الروز وال saumon. ونجي لل spicy tuna، فيه thon ريكامار الحار مع la mayonnaise الحارة والخضره، ودرت ثاني végétarien كيما راكم تشوفوا بالشامبينيون درتو مين. هنايا درت التامبورا اللي هي خليط تاع فرينه بيض وخففتها بالماء ودرت la chapelure، حطيت فيها ال futomaki وال shrimp roll باش نقليهم ويجيو crispy وسمعوا القرمشه، ما بقى لي غير نقطعهم. ال crispy قطعوهم بموس تاع منشار، والعادي لازم يكون موس ماضي باش ما يتلبزولكمش، وشوفوا النتيجة. زينت بال sriracha sauce، crevettes panées، جنجلان، مايونيز، بصل مقلي، المهم تفننوا فيهم كيما تحبوا. وخرجت 62 حبه وبقاو لي les ingrédients باش نزيد نخدم، يعني تاع الصح اقتصادي على تاع برا. وهذا ما كان.